السلام عليكم. alors واحد l'introduction فيما يخص les fonctions linéaires. donc chaque fonction qui s'écrit sous la forme كل دالة تكتب على الشكل f de x كتساوي a de x. هذه كتسمى fonction linéaire. est une fonction FCT باختصار linéaire. fonction linéaire. donc أول شو كتعني des exemples. مثلا إلا كانت عندي f de x égale à 2x. هذه c'est une fonction linéaire. عندي f de x égale à moins 2x. fonction linéaire. f de x égale à 1 sur 3x. fonction linéaire. يعني شو كنشوف بأن كاين لانكوني هنا وهنا تيكون عدد a هو c'est un nombre. donc كل ما يكون عندي هنا un nombre tous les nombres réels كيف ما بغا يكونوا f de x كتساوي racine de 5x. c'est une fonction linéaire etc. alors نرجعو للحالة العامة لو كا جينيرال هي f de x égale à ax. هادي قلنا c'est une fonction linéaire. دالة بالعربية دالة خطية. هادي a s'appelle le coefficient de la fonction f. إذن شنو هي a؟ هو المعامل ديال الدالة f. le coefficient de la fonction f. ماشي غير f. راه مثلا تيكون في التمرين راه تنقدر مثلا نلقى عاوتاني on peut symboliser le fonctionnaire par f de x égale à juge x. ونقدرو نديرو g de x égale à 2x. بعد مرة كتلقى h de x égale moins 5x. هادو كلشي سون دي فونكسيون لينيير. علاش؟ لأن فقط يسكري سو لا فورم ديال ax. f de x égale à ax. سي سا. تري بيان. دابا ناخدو واحد المثال نخدمو عليه واحد دو كيسيون. ناخدو مثلا حنا واحد المثال بسيط f de x مثلا تساوي 3x كوم سا. سي فونكسيون لينيير. دابا إلا بغينا كالكولون f de 1. إلا بغينا نحسبو f de 1 اش كنديرو؟ كنجيو نعوضو هنا ب 1. هي 3 fois 1 égale à combien؟ c'est 3. 3 fois 1 c'est 3. إذن هاد 3 s'appelle l'image de quoi? L'image de 1 par f. وهاد الواحد كيتسمى l'antécédent de ديالاش de 3 l'antécédent de 3 par f. l'antécédent de 3 par f. إذن 3 كيتسمى l'image و 1 كيتسمى l'antécédent. يعني مثال آخر يعني تطبيق آخر ناخدو حنايا خدنا f de 1 ناخدو دابا f de moins 2. إذن f de moins 2 ناخدو f de moins 2 أجي نعوض هنايا par moins 2 غتعطيني 3 fois moins 2. إذن غتعطيني ماذا؟ 3 fois moins 2 égale à combien؟ c'est moins 6. إذن moins 6 كيتسمى l'image de quoi؟ l'image de moins 2 par f. و moins 2 اش كتسمى؟ l'antécédent de quel nombre? de moins 6 par la fonction f. كون كانت عندي هنا g de x g نقول par g par la fonction g. كون كانت عندي h نقول par h.
إذا دابا عرفنا بأن هذا هو ليماج هي الصورة. لونتيسيدون هو السابق. إكزومبل آخر ولكن فيه نقولو اون كيسيون. مثلا أنا عندي مثلا اف دو 5 يلا 11 مثلا. هادي في الماطيات سون دي دوني كاين كتلقاهم في ان اكزيرسيس، ولكن لقيتو تيقولك دوني دوني لا فورم دو اف دو اكس. حيت دابا هاد اف دو اكس تلك اف دو اكس إيجالا ا اكس. إذا أنا خصني نعرف هاد العدد اللي خصو يكون هنا، واش 7 ولا 2 ولا 8 ولا 6. هما عطاوني غير اف دو 5 إيجالا 11، ولكن أنا بغيت نلقى اف دو اكس واش كتساوي 2 اكس واش كتساوي 5 اكس. إذا غادي نجي لهنا ونجي لهاد 5 ونعوض هنا اف دو 5. إذا اف دو 5 شتيها نعوض هنا ب 5 هي ا فوا دوك عوضت ماذا؟ عوضت اكس ب 5. إذا 5 كتكون هنا 5. عوضت اكس ب 5 خصني ندير هنا 5. ولكن اف دو 5 شحال عندها؟ شحال لقينا قبيله؟ هي 11. أنا تنمضي على هادي. دونك سيتادير ماذا؟ سيتادير أ ماذا تساوي؟ هي 11 سور 5. هاني لقيت خصني نعوضها هنا. دونك لا فورم ديال اف دو اكس اللي كانت عندي فيها ا انكوني هي 11 سور 5 اكس، وهذا هو لو كويفيسيون دو لا فونكسيون اف. كويفيسيون دو اف. مثلا عندي اف دو موان زائد ديال 3، وقالوا لي اف تي فونكسيون لينيير. اذا اف تي فونكسيون لينيير يعني اف دو اكس ديال ا دو اكس. خصني نلقى هاد العدد. تنجيب هو بكل بساطة هو هاد ا بكل بساطة كيساوي ليماج على لونتيسيدون. يعني بكل بساطة ا هي 3 على موان زد، و 3 على موان زد سي موان 3. دونك لا فورم ديال اف دو اكس هي ا. إذا هاد ا بشحال نعوضها بموان 3. موان 3 اكس. دونك لا فورم فينال ديال لا فونكسيون اف هي موان 3 اكس. تري بيان. Et à bientôt.